عندك ثلاث شدات وحايش تاخذ سيارة بيهن، لو فاره لو عرض فاره. انا برايي تاخذ شنو؟ باوع، تاخذ لك عرض فاره كامل هذا بثلاث شدات، يعني القصد انه 300 الف دينار. شنو يتكون؟ فاره عملاقة تسحب 13 لتر بالدقيقة مي، يعني اذا مو 13 لتر مي ترجعها، هذا الضمان مالتها. عملاقة 150 بار فعلي تسحب 13 لتر مي بالدقيقه. بطل مستر كلينر برو ال professional اللي هو هذا. شامبو يوريديت بايفل لترتين، انتبه 2000 مل، يعني مو لتر و500، لا، 2000 مل. شنو يعني؟ يعني لترتين ضبط من شركة هيروديت الايطاليه. صوند 12 متر، منها quick release ومنها quick release، واربع نوزلات. هاي اربع نوزلات تقعد على المسدس تسحب وتقعد، ومسدس اصلي، مسدس اصلي quick release، يعني تسحب وتقعد. شوف اي nozzle يعجبك. هسه المسدس الاصلي والفاره والبطل مستر كلينر برو ال professional والشامبو اللترتين كيفك 20 غسله من شركة يورودات الايطاليه، والبطل مستر كلينر هذا ال professional ارقى اصدار. وهذا كله كبس، يعني كله تسحب، باو عليه من هنا تسحب وتقعد كله. يعني شلون quick release؟ باوع، قاعد بعد منا، شوف من الصبح ماكو سين بعد، الحديد كله اسحب قاعد سلام. شوفه كله كبس 12 متر، quick release صبعتين، اربع نوزلات، مسدس اصلي، بطل اصلي، شامبو اصلي، كله اصلي. فقط 300 الف دينار، جدا مناسب بالنسبة للسعر مالته. وين كفارة 13 لتر بالدقيقة وهي وشامبوها الايطالي والكذا ب 300؟ ماكو، مستحيل. بالعراق كلها ما تلقى شيء. تلقى الكلاوه تسحب 5 لتر 6 لتر ب 50,000، هذه لا، اصلي يا اخوان. طبعا عندنا هنا ماسحات فيو ماكس، تشادر الاصلي بالفرع. وعندنا هنا ماسحات هم فيو ماكس، دي يبدلوا لها ماسحات اصليه. شادر الاصلي موجودين من 10 الصبح ل 10 بالليل. الفرع الاول كاظميه شارع 60، الفرع الثاني زينة ساحة ميسلون قرب جامع محمد رسول الله. كل المنتجات اللي عندنا طبعا من شركات عالمية رصينه. هاي الفيو ماكس، هاي الماسحات الفيو ماكس الكوريه. وعندك هاي الدوش مالت الولفت، سبورتج، توسان، سورنتو، راف 4، كوريلا كروز. وعندك هنا هم ماسحات سورنتو. عندك هاي الارضية الرزلاين، الارضية الرزلاين عندنا تقريبا 600 قالب. تذكر اسم وموديل السيارة ونقول لك موجودة او لا، تقعد على الطباقه شرط، وبها ضمان 5 سنوات. تقريبا كل السيارات موجوده، سبورتج، توسان، السورنتو، واللاند كروزر، والبرادو، والسنتافي، والكي 5، يعني هواية ما اذكرهن كلهن، هواية موجودات ان شاء الله. وبالنسبة للشامبو موجود. طبعا اذا تريد اكسسوارات مثلا، بس نوزلات، بس تحويلات، بس مسدس، بس صونده، كله موجود. يعني انت عندك فاره بس تريد لها صونده، تريد لها مسدس، تريد لها بطل، كلش طبيعي موجود. تريد لها مثلا بس شامبو، الواحد لتر 15، الاثنين لتر 25، 5 لتر 50، ايطالي وليس تركي ولا صيني، هذا انتبه. اللمس ايطالي والبدون لمس ايطالي. تريد بس بطل، يعني مو الا عرض تاخذ كامل، تقدر تاخذ بس بطل، تقدر تاخذ بس مسدس، تقدر تاخذ بس صونده، كلش طبيعي. يعني هذا كله موجود تقدر تاخذه. مي مال ماسحات ايطالي، وال شركة استرو اي اي، المكنسة مال استرو اي اي، المنفاخ مال استرو اي اي، هذا منفاخ اصلي مال التاير يشتغل على الجداحه وعلى الباتري مال السياره، واكو شحن واكو مشغل، هذا شغلك السيارة شلون تشطل، هم استرو اي اي. زورونا بالفرعين وتدللون، من 10 الصبح موجود 10 بالليل. عندنا هذه ماسحات هنا للسورنتو، وعندنا ماسحات للكوريلا، هاي ماسحات اصلية فيو ماكس، هذا اسم الشركة وهذا اسم المصنع. تعرف شلون؟ هذا اسم الشركة فيو ماكس وهذا اسم المصنع. وهاي الزبائن تبدل ماسحات، هنا ماسحات، هنا ماسحات، هنا ماسحات هيك. الماسحه اللي عندنا بها ضمان سنة حقيقي من شركة الشادر الاصلي. تقدر تطب انت بالفيديوهات القديمه، تقلب وتشوف كل منتج وشغله. احنا عارضين اكثر من 1900 item داخل الصفحه، قلب وشوف بالفيديوهات القديمه، كله موجود، كل المنتجات موجود.